السلام عليكم. في هذه الحصة ان شاء الله غنحاول نخدم معكم واحد التمرين تطبيقي حول العنصر المماثل. نقرا لكم التمرين على بركة الله. قال لك نزود في ار بقانون تركيب داخلي اطوال المعرف بما يلي: اكس اطوال اكس كتساوي اكس زائد اكس زائد واحد على جوج اكس اكس. السؤال الاول قال لك بين ان القانون اطوال تبادلي كوميطاتيف في الفرنسي. بين ان القانون اطوال جميعي يعني اسوسياتيف. بين ان القانون اطوال يقبل عنصر محايد يعني ادمي ان اليمون نوتر يتم تحديده اون لور ديتيرميني. السؤال الثالث قالك حدد العناصر القابلة للمماثلة بالقانون اطوال، يعني بالفرنسي ديتيرميني لي زيليمون كي سيميتريك دون لا لوا اطوال. قالك السؤال الرابع قالك بين ان مماثل ناقص واحد، قالك مونطري كو لو سيميتريك دو ناقص واحد اي دو اي لو سيميتريك دو ستة هو ناقص ثلاثة. خمسة قالك يساند شي مماثل جوج اطوال ناقص ثلاثة. غنمسح دابا الصبور باش ندوزو نبداو على بركة الله. المهم نقلو هاد التمرين، حاولو تنقلوه وخدموه. ملي تخدموه هاديك الساعة شوفو الجواب. المهم غنبدا، انا غنبدا بالسؤال الاول. قالك بين ان القانون اول حاجة قالك بين ان القانون اطوال تبادلي. غنقول ليكن اول حاجة ليكن اكس و إكغيك عنصران من المجموعة ار اللي هي هادي اللي عاطينا متفقين. غندير لدينا اكس اطوال إكغيك كتساوي اكس زائد إكغيك زائد واحد على جوج اكس إكغيك، و لدينا هاد و هادي غنبدل إكغيك اطوال اكس. علاش؟ باش تبين ان القانون تبادلي خاص تبين ان اكس اطوال إكغيك كتساوي إكغيك اطوال اكس. هذه قاعدة. غنحسب دابا إكغيك اطوال اكس اش كتساوي. هي إكغيك زائد اكس زائد واحد على جوج إكغيك اكس. كي كتبان لك هادي مع هادي تساوي، شوف، اكس زائد إكغيك هي إكغيك زائد اكس، واحد على جوج اكس إكغيك هي واحد على جوج إكغيك اكس تساوي. غنقولو إذن اكس اطوال إكغيك كتساوي إكغيك اطوال اكس، ومنه فإن القانون اطوال تبادلي. صافي تجاوبت على السؤال الأول. متفقين ولا لا؟ غتكتب في الاخر ومنه فإن القانون اطوال تبادلي. صافي متفقين. دابا غنحاول ندوز السؤال الثاني. السؤال الثاني قالك بين ان القانون اطوال تجميعي، يعني خاصكم ثلاثة العناصر. علاش؟ باش تبين ان القانون اطوال جميعي خاص تبين ان اكس اطوال إكغيك اطوال زد اش كتساوي اكس اطوال إكغيك اطوال زد. هادشي خاصك ثلاثة العناصر. شنو نقولو؟ نقولو يكن اكس و إكغيك و زد. نكتبها، سمحوا لي نحاول نكتب هنا اي. يكن اكس و إكغيك و زد عناصر من ار. متفقين؟ سمحوا لي قبيل عافاكم خاصكم في الاخر ديروا بالتالي لكل اكس و إكغيك ينتميان الى ار او كاري. عندك اكس اطوال إكغيك كتساوي إكغيك اطوال اكس. ديك الساعه غتقول ومنه فإن القانون اطوال تبادلي. خاص ضرب دير هادي لكل اكس و إكغيك ينتميو لار او كاري، خاص ضروري. متفقين ولا لا؟ واش دابا متفقين؟ شوف ملي توصل سمحوا لي نتوما نديرو اكس اطوال إكغيك كتساوي إكغيك اطوال اكس، غتكتبو وبالتالي وتكتب لكل اكس و إكغيك ينتميان لار أس 2 نستنتج ان اكس اطوال إكغيك تساوي إكغيك اطوال اكس.
ومنه فعل القانون إطوال تبادلي. صافي متفقين. المهم أنا غنبدا معاكم بهذا. دابا غندير لدينا ونحسب هاد الأولى إكس إطوال إيكغيك إطوال زد. اش غتساوي؟ هي إكس إطوال هاد إيكغيك إطوال زد. إكس عوضها بإيكغيك، إيكغيك عوضها بزد، غتولي إيكغيك زائد زد زائد واحد على جوج إيكغيك زد. إكس هاهي بقات هي إكس. دابا هادي كاملة بحال هكا تعتبر هي تي ولا هي الإيكغيك هادي، هادي كاملة غتعتبر هي هاد الإيكغيك هادي. يعني اش غتولي تساوي؟ يعني اش عطاك إكس زائد إيكغيك اللي هي هادي كاملة، يعني زائد إيكغيك زائد زد زائد واحد على جوج إيكغيك زد زائد واحد على جوج إكس عامل إيكغيك هي هادي كاملة إيكغيك زائد زد زائد واحد على جوج إيكغيك زد. متفقين؟ تولي كتساوي إكس زائد إيكغيك زائد زد زائد واحد على جوج إيكغيك زد زائد غتجرب إكس واحد على جوج واحد على جوج إكس إيكغيك هاهي يا سيدي زائد واحد على جوج إكس زد زائد واحد على جوج فواحد على جوج هي واحد على ربعة إكس إيكغيك زد. متفاهمين لحد دابا في هادي ولا لا؟ واش متفاهمين لحد دابا عافاكم في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا شنو غنديرو؟ دابا غتبقى إكس إيكغيك زد غنخليو هاهي إكس زائد إيكغيك زائد زد نتبعوها سيدي اللي عندها إكس إيكغيك و إيكغيك زد زائد هاهي واحد على جوج إيكغيك زد زائد واحد على جوج إكس إيكغيك زائد واحد على جوج إكس زد زائد واحد على ربعة إكس إيكغيك زد. عاود كتبتها هادي عاود كتبتها. إذا نخليها بحال صافي. متفقين. دابا ركزوا معايا دابا هادي هي إكس إطوال إيكغيك إطوال زد بلاتي زد. متفقين. دابا اش خاصني نحسب؟ خاصني نحسب إكس إطوال إيكغيك إطوال زد. اش تساوي هادي؟ هاد إكس إطوال إيكغيك فين هي؟ ها هي إكس زائد إيكغيك زائد واحد على جوج إكس إيكغيك إطوال زد. متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا هادي كاملة غتعتبر هي إكس صغيرة، يعني اش غتولي؟ إكس هي اللي قدنا هي إكس زائد إيكغيك زائد واحد على جوج إكس إيكغيك هادي زائد إيكغيك يعني هاي دابا هادي زائد زد. شوف صنتو لي هاد إكس هادي راه ولات هي دي كاملة، هاد إيكغيك ولات هي زد، يعني هاد إكس عوضتها بهادي كاملة إيكغيك عوضتها بزد زائد واحد على جوج عامل هاد التخربيع كامل هو إكس زائد إيكغيك زائد واحد على جوج إكس إيكغيك في زد. هاي إيكغيك قلنا هي زد، هاي إيكغيك قلنا هي زد. متفقين في زد؟ متفقين. دابا غنشرب واحد على جوج ونشرب زد في نفس الوقت. اش غتعطينا؟ هي إكس زائد إيكغيك غنقرب هاد الزد حداها هاي زائد زد زائد واحد على جوج إكس إيكغيك زائد واحد على جوج إكس زائد بلاتي خاصني نشر عاوتاني بالزد. شوف الزد فين كاينة، خاصك نشر بالزد. شوف بحال هكا قلت عندك أ عامل بي زائد سي فوا دي، خاصك نشر من أ في الطرف و دي في الطرف. دابا هادي بحال كتقول هي أ دي، هادي راه بحال كتقول هي زائد واحد على جوج زائد عامل هاد التربيع كامل بحال كتقول هي واحد على جوج في هاد الزد. متفقين؟ اللي بغات تشرب خاص نشرب واحد على جوج وبالزد راكم كلشي عارفو. متفقين.
هنا عطينا واحد على جوج. سمحولي نمسح هاد السبوره باش نكمل لكم. اش قلنا؟ خاصنا نشرب واحد على جوج وبالزيد. هنا عطينا واحد على جوج اكس زد زائد واحد على جوج إيكغيك زد زائد واحد على 4 إكس إيكغيك زد. دابا قارنوا لي هادي عافاكم مع هادي، غتلقاو نفس إكس إيكغيك. واحد على جوج إكس إيكغيك، هاي واحد على جوج إكس إيكغيك، واحد على جوج إكس زد، هاي واحد على جوج إكس زد، هادي راه جوج. واحد على جوج إيكغيك زد، هاي واحد على جوج إيكغيك زد. واحد على 4 إكس إيكغيك زد، هاي واحد على 4 هادي 4 إكس إيكغيك زد. يعني كلشي كيبان تساوي، كلشي متفقين. الخلاصة اللي غتخرج بها هي أن إكس إطوال إيكغيك إطوال زد اش كتساوي؟ كتساوي هادي إكس إطوال إيكغيك إطوال زد. غتقولو منه فإن لكل هاي إكس إيكغيك زد ينتميان إلى أس 3. عندنا سيدي إكس إطوال إيكغيك إطوال زد اش كتساوي؟ إكس إطوال قوس إيكغيك إطوال زد. غادي نقولو في الآخر ومنه فإن القانون إطوال تجميعي صافي. قلنا في واحد خاصية في العنصر المماثل، إلا كان جماعي فإنه يقبل عنصر مماثل وحيد وحيد وحيد. متفقين؟ دابا غنمسح السبورة باش نكمل لكم بقية التمارين، نكمل لكم بقية الأسئلة. تصنتو دابا في السؤال الموالي اش قالك؟ قالك بأن قانون إطوال يقبل عنصرا محايدا يتم تحديده. هادي واحد على جوج إكس إيكغيك. شنو غنديرو؟ غنديرو ليكن أ عنصرا محايدا للقانون إطوال في مجموعة أ. هي شنو نقول؟ يعني أ كينتمي لأ. شنو نقول؟ غنقولو بما أن القانون إطوال تبادلي فإنه نكتفي بالعبارة التالية. شنو العبارة نكتفيو بها؟ هي أن إكس إطوال أ كتساوي إكس. واش كاين غير تبادل اللي كنت تحسب هادي وتسمع عاوتاني أ إطوال إكس كتساوي إكس وتقارن هاد الأ اللي هو العنصر المحايد وخاصو يخرج لك نفسه كي قلت لكم. متفقين؟ دابا حنا بما أن القانون التبادلي غنكتفيو بهادي هادي. بارك علينا. وغنديرو طبيعة الحال لكل إكس كينتمي لأ، و أ قلنا كينتمي لأ. هاو أ عنصر محايد في أ. متفقين؟ شنو نقول؟ غنقول عندك إكس إطوال أ كتساوي إكس اش كيفلك؟ فين إكس إطوال أ؟ هي هاهي إكس أ إيكغيك غتبدل أ زائد أ زائد واحد على جوج إكس أ كتساوي إكس. متفقين؟ غتحاول دابا تجمع هادوك اللي عندهم أ طرف بوحدهم. هاد إكس هادي غتصيفطو للطرف الآخر. اش غتولي؟ غتولي تعطيك هاد إكس تصيفطو للطرف الآخر، غتبقى أ عامل. هادي شحال غتبقى فيها؟ واحد زائد واحد على جوج إكس. إكس ملي تصيفط للطرف الآخر غتولي إكس، هادي زائد ملي تصيفط للطرف الآخر غتولي ناقص. إكس ناقص إكس هي زيرو. متفقين؟ يعني غتولي أ كتساوي زيرو مقسوم على التخريع كامل اللي بحال قلتي زيرو مقسوم على واحد زائد واحد على جوج إكس، يعني كيساوي زيرو. نتمنى واحد دابا تكونوا فهمتوني في هاد القضية. مع المقام خاص يكون كيخالف الزيرو، يعني كي يعني واحد على جوج إكس زائد واحد خاص تكون كتخالف الزيرو. متفقين؟ يعني واحد على جوج إكس كتخالف واحد ناقص واحد، يعني إكس كتخالف ناقص جوج، يعني إكس خاص يخالف ناقص جوج. حقاش عاودتي لنا إكس ناقص جوج غتصير زيرو مع زيرو. زيرو مع زيرو كتابة غير منطقية. تقدر تزيد مع إكس تخالف ناقص جوج، تقدر تزيد هادي. متفقين؟ إلا بغيتي تزيدها ما تزيدهاش، ماشي تا أوبليغاتوار خاصك تزيد.
متفقين. دابا نكملو. دابا غندوز دابا السؤال الاول فصلت ليه، ولكن افضل شيء انا في نظري زيدوه كتبوا مع اكس كتخالف ناقص جوج باش فهم الاستاذ العوضتي هادي ناقص جوج راه غتولي زيرو ولا زيرو ميمكنش. ولا عوضتي هنا بناقص جوج غتولي او زيرو كتساوي زيرو، يعني زيرو كتساوي زيرو. في هاد الحالة ميمكنش نحددو العنصر المماثل. واش فهمتوني؟ ولا اش غديرو؟ تقدروا ديروا الحالات. نتوما كاع تقدروا ديروا الحالات. ما صارش عليكم حالات تقدروا ديروا في حالة واحد زائد واحد على جوج إكس كتساوي زيرو، حالة هادي كتساوي زيرو. ولا سمحولي لا، أنا في حالة إكس المقام لي هو تيساوي ناقص جوج نجد أن صفر يساوي صفر. هنا مكاينش نحددو العنصر محايد أو. متفقين؟ غدير في حالة إكس كتخالف ناقص جوج، عندك او اش كتساوي صفر لا التخربيق كامل هو صفر. واش متفقين ولا لا؟ واش متفقين معايا لحد دابا في هادي ولا تقدر دير اما الحالات اما الا بغيتي دير حالات؟ راه ماشي اوبليغاتوغ دير الحالات. اذا دير نيشان دير اوتوماتيك دير او غتساوي زيرو صافي. متفقين ولا لا؟ متفقين. دابا غندوزو للسؤال الاخر. السؤال الثالث قال لك حدد العناصر القابلة للمماثلة في القانون اطوال. شوفوا معايا غنفتح السبورة غتقول لنا إذا العنصر المحايد هو زيرو كيف شفتوا معانا. متفقين. دابا وصلنا للعنصر المماثل. ثاني العناصر القابلة للمماثلة ليكن إكس بريم العنصر المماثل بالنسبة للقانون أطوال فاش آر. أقول بما أن أيضا القانون أطوال تبادلي فإننا نكتفي بالعبارة. شنو العبارة اللي نكتفيو بها؟ هاي لكل إكس كينتمي ل R، لحقاش عندك المجموعة اللي كدرس فيها هي R، عندك إكس إطوال إكس بريم تتساوي أو، حيت أو هو العنصر المحايد كلشي عارفة. متفقين. هاد أو خرج لنا هو زيرو، إذا غنعوضوه بزيرو صافي. متفقين. واش كان القانون غير تبادل شاف التبادل 97 إكس بريم إطوال إكس تساوي زيرو. متفقين. بما أن القانون الجميع خصو يخرج عنصر مماثل وحيد. فهمتو؟ دابا بلاتي شويه عليكم علاش كتكافئ لك إكس إطوال إكس بريم. تعوض هاد إكس تعوض هاد إكس ولكن باش تعوض هاد إكس بريم، يعني إكس زائد إكس بريم زائد واحد على جوج إكس بريم كتساوي زيرو. متفقين. لحد معايا فهاد. متفقين. دابا اش كيتكافئ لك ليه؟ إكس غتصيفط للطرف الآخر غتولي ناقص إكس، غتولي إكس بريم زائد واحد على جوج إكس بريم كتساوي ناقص إكس، يعني غتولي نعملو إكس بريم عامل واحد زائد واحد على جوج إكس كتساوي ناقص إكس. ضمنات واحد المقامات اللي بغيت واحد المقامات ولا تبدل الأخرى تنصيفطوها، يعني غتولي إكس بريم اش كتساوي هاي ناقص إكس، هادي الضرب خيولي قسمة، يعني على واحد زائد واحد على جوج إكس. متفقين في هادي؟ استنات واحد المقامات، يعني اش غتولي إكس بريم غنكمل لكم هنا هاي هنا، يعني إكس بريم اش غتولي تساوي هي ناقص إكس. علاش؟ هي ناقص إكس هاي على جوج زائد إكس سير دو. دابا واحد المقامات غنضرب دابا في المقلوب اش غتساوي هي ناقص جوج إكس على جوج زائد إكس. إذا من خلال هاد الشي هادي كتنتج هنا شنو الشرط تاعها؟ يعني خاص المقام خاص يكون كيخالف زيرو. متفقين. يعني وصلنا لهنا غنكتبو إكس بريم كتساوي ناقص جوج إكس على جوج زائد إكس مع إكس كتخالف ناقص جوج، يعني المقام خاصو يخالف ناقص جوج. هانتوما عاودو إكس بناقص جوج اش غتعطيكم؟ غتعطيكم ناقص ربعة ناقص جوج ناقص جوج
هي زائد 4 بحال هكا تشوف غنعطيكم ناقص 2 ناقص 2 على 2 ناقص 2 اللي هي 4 على 0. واش عمرك شفت المقام كيكون زيرو؟ لا، عمرنا ما شفت المقام، عمرنا ما شفت المقام كيكون زيرو. اذا هادشي علاش درناه مع اكس كيخالف ناقص 2. متفقين؟ دابا وصلنا للسؤال الرابع. السؤال الرابع اش قالت لي؟ قالك بين ان مماثل ناقص 1 هو 2. اش غدير انت في الجهه اكس؟ غتعوضها بناقص 1 ملي غتولي اكس بريم. غدير لدينا عندك اكس بريم هما العناصر القابله للمماثله. حنا بغينا نحدو المماثل تاع ناقص 1. هاد اكس غتعوضها بناقص 1، يعني ناقص 2 ناقص 1 على ناقص 1 زائد 2 اللي هي 2 على 1 اللي هي 2. 2 كتنتمي ار. علاش؟ لحقاش حنا كنا كتبنا لكل اكس ينتمي الى ار سمحوا لي محرومه من ناقص 2. متفقين؟ ولكل الاكزيست عفوا يوجد واحد اكس بريم ينتمي الى ار بحيث اكس اطوال اكس بريم كتساوي صفر. جوج كتنتمي لار يعني اكس بريم كتنتمي لار. يعني واش كاين شي اكس بريم اللي هو كينتمي لار في هاد الحاله؟ كاين. ها اكس بريم كيساوي جوج. يوجد واحد اكس بريم اللي هو كيساوي جوج. واش متفقين؟ قالك لي كل اكس كينتمي لار محروم من جوج، يعني مواتي ناقص 1 مواتي ناقص 1 بالنسبه لثلاث القانون هو هذا هو جوج. واش بما انه كينتمي لار خاصك في الاخر غتكتب اذا مماثل ناقص 1 هو 2. صافي. دابا غندوز لكم السؤال المهم. قالك بين ان مماثل عاوتاني 6 هو خاطئين ناقص 3 على جوج. راه كاين خطا في داك التمرين. مماثل 6 هو ناقص 3 على جوج، راه كاين خطا. اللي عنده مقارنه مفيد غيمشي للتطبيقات الصفحه 199 غيلقى هذاك السؤال الرابع. التطبيق تاع السؤال الرابع اللي هو قال بين ان مماثل 2 ناقص 1 هو 2 داك صحيح، وان مماثل 6 هو ناقص 3 راه خاطئين فيه، وهذيك راه هو ناقص 3 على جوج. متفقين؟ شنو غيدير؟ غيدير لدينا اكس بريم اش كتساوي ناقص جوج 6 على 6 زائد جوج، يعني هي ناقص 12 على 8 اللي هي ناقص 3 على جوج. ناقص 3 على جوج كتنتمي لار. اذا اش غيقول اذا مماثل 6 هو ناقص 3 على جوج. متفقين؟ دابا غنمر للسؤال الموالي. دابا وصلنا للسؤال الاخير. قالك استنتج مماثل 2 اطوال ناقص 3 على 2. حقاش قلت لكم راه خاطئه، راه خص يكون ناقص 3 على جوج. اش قلت لكم في الفيديو ديال قبل ما الاخر؟ شوف كنت قلت لكم الا كان قانون اطوال، انا نقول لكم التذكير ديال القاعده مماثل مركب عنصرين. قلت لكم الا كان قانون اطوال تجميعي فان اكس اطوال y بريم غتساوي y بريم اطوال اكس بريم. وكنت قلت لكم بلي مرة الا كان الترتيب الا كان القانون تبادلي الترتيب هذا ما كنتبهوش ليه، ولا كان غير تبادلي كنتبهوا ليه. علاش؟ هاد y اللي كتكون في الثانيه خاصها تكون هي الاولى. متفقين دابا ولا لا؟ واش متفقين لحد دابا معايا في هادي ولا لا؟ متفقين. دابا غنمسح الصبوره باش نكملو. شنو نقول؟ الطبقات الخاصيه. شنو نقول بما ان اطوال تجميعي فإن اي 2 اطوال ناقص 3 على 2 بريم اش كتساوي؟ هي ناقص 3 على جوج بريم اطوال 2 بريم. متفقين؟ طبق دابا القاعده. درت قاعده اكس اطوال y بريم راه هي y بريم اطوال اكس بريم. متفقين؟ هي هاد القاعده اللي طبقت. صافي. شوفوا معايا دابا ناقص 3 على جوج. فين المماثل تاع ناقص 3 على جوج؟ ناقص 3 على جوج مماثل تاع ناقص 3 على جوج هي ناقص كاي بين ان مماثل 6 هي ناقص 3 على جوج، يعني اكس بريم هي ناقص 3 على جوج. بما ان اكس بريم كتساوي ناقص 3 على جوج
شنو هي ناقص 3 على 2؟ شنو هي المماثل تاعه؟ ناقص 3 على 2 مماثلة تاع 6. مماثلة تاع الرقم 6. يعني ناقص 3 على 2 غترومبلاسي ب 6 اطوال. شنو هي المماثلة تاع 2؟ يعني مماثلة 2 فين هي؟ هاي هي ناقص 1 اطوال ناقص 1. وغادي تعوض هنا عندك اكس اطوال ايكغيك، غادي تعوض هنا اكس باش 6 ايكغيك ناقص 1 هي غتجي 6 زائد ناقص 1 زائد 1 على 2 6 ناقص 1. حسب 6 ناقص 1 زائد 1 على 2 6 في ناقص 1. سمحوا لي عافاكم هنا راه كاين واحد المشكل. ناقص 6 هي شوف اش درت 6 ناقص 1 زائد ناقص 6 في 1 ناقص 6 في ناقص 1 هي ناقص 6 على 2. شوف اش درت 6 هاي ناقص زائد ناقص 1 هي ناقص 1 زائد 1 على 2 6 في ناقص 1 هي ناقص 6 على 2 اللي هي ناقص 3. يعني اش غتولي؟ غتولي 6 ناقص 1 ناقص 3. يعني 6 ناقص 3 ناقص 1 ناقص 3 شحال؟ هي ناقص 4 اللي هي بدورها شحال؟ هي بدورها 2. شنو غنستنتجو؟ غنستنتجو ان 2 اطوال ناقص 3. غنستنتجو ان 2 اطوال ناقص 3 على 2 هذه بريم ديال المماثل تاعها هي 2. وغتقولوا بالتالي فإن مماثل 2 اطوال ناقص 3 على 2 هي 2. متفقين؟ المهم نتمنى واحد دابا تكونوا استفدتوا معنا في هذه الحصه هذه. في الحصه المقبله ان شاء الله غنحاول ندوز لكم واحد التطبيق واحد اخر بحالو، وغنحاول ندوز لكم ان شاء الله العنصر المنتظم والتشابك. يلا خليكم دابا في امان الله.